عليكم، تحية لكافة الناس. اذا عندنا فيديو spécial من مدينة سلا، وكنهضروا على بالخصوص الامطار القوية اللي تلقات من المملكة المغربيه، تلقات دول شمال افريقيا، المغرب والجزائر وتونس وليبيا وموريتانيا. تساقطات قوية الحمد لله، mais مقارنة بالتساقطات اللي صبت في المملكة المغربية الشريفة والجزائر مشكل كبير. شاهدنا فيديوهات كيوثقوا الفيضانات الكارثية اللي دخلت على المنازل وضحايا سكان الجزائر، ولكن المغرب كنشوفوها انتم، واخا تساقطات كاينه ولكن كلشي مجهز، بنيه تحتيه من الطراز العالمي. هانتوما واخا في الليل، ها انتم شوف طريق السيار، هذا الطريق المدينة المتجهه نحو سلا الجديده، يعني ديال المطار سلا. هنا هو هذا هو الشارع principal اللي جا فيه رئيس فرنسا ماكرون. شوف الناس، شوف كيفاش داير، الحمد لله. ها بدون بترول، بدون غاز، بدون الذهب الاسود بترول. ها انت شوف الحمد لله الطريق كيفاش كاين، السيارات كيفاش كاين، الناس ها انت الحمد لله رغم الامطار الناس خارجه كتلعب sport. المغاربة نساو كاس الامم افريقيا، ها والجزائر مازال كتنبحها. ها انت فاس طنجه المطار، يعني انت اللافتة. شوف البلد اللي كيقول لك بدون بترول اصاحبي. شوف شوف السيارات الحمد لله، شوف الرونج غادا، شوف كلشي كاين الحمد لله. يعني هذا فضل من الله. يعني شوف بنايات، يعني لا ديتك بجولة راه راك تلف والله، تتلف بالله. تبقى تقول واش انا في هاد، راه غير سالا، راه ماشي الرباط ولا اللي ولا شي مدينة طنجه ولا مدينة. شوف الطريق السيار تبارك الله، الدنيا يعني شوف انا كنقول لك رغم التساقطات اللي كانت. ها شوف المناخ، شوف ها شوف النظافة. ها انتم غنشوفوا شوف والجزائر لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. كانوا جابوا لهم الشاحنات، موتى كيديهم بالشاحنات، وكيقول لك قوة ضاربه غادي تحكم العالم، وقوه ضاربه غادا على الزعامه. وديك الفلوس اللي كتعطيوها للبوليزاريو ديروا غير منازل اصاحبي مزيانه للناس اصاحبي تسكن فيها. ها انت شاهد اخويا، شوف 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 طريق السيار كي داير. شوف المكان يتحدث عن نفسه بلا ما نبقاو بزاف ديال التعليقات، بزاف ديال ماشي. ها انتم الاخوان شوف l'espace vert، الفضاء الاخضر، يعني المساحات الخضراء. شوف اخويا، شوف دابا كيقول لك حنا بغا الجزائر صافي، السنغال راه كاس لها، وهاد المغرب ربح عرفتي شحال راه مليار ديال الدرهم اصاحبي، فهمتيني؟ راه ماشي غير راه الاضعاف ديال الارباح وشركات عالمية عرفت المغرب. شي هاد الكاس راه بزاف، راه السياحة، راه انت عرفتي اصاحبي العملة الصعبة، انت شنو هذا العملة الصعبة، فهمتي؟ عارف شنو العملة الصعبة؟ الاورو الدولار داخل المملكة، فهمتيني؟ كلشي خدم، الفنادق خدموا، السياحة خدمات، الناس خدموا الحمد لله. شوف الامن كيفاش داير، شوف شي حاجة هربانه. سير الامن الوطني، شوف ال rond-point قداش، شوف طريق السيار قداش. يعني انا نوصل لانني قربت لحدا واحد البلاصة، الطريق متجه نحو القصر الملكي، فهمتي؟ شوية ديال هذاك احترام. شوف النظافة، شوف الناس ديال هذاك.